فانا هلا ادركت شيء او استنتجت شيء، بس انتم بتعرفوا استنتاجاتي يعني مش كلها بمحلها، بس انه اسمعوني. دايما الشاب اللي سيارته واطية، يعني عرفتوا هول السيارات ال sport car اللي بس تنزلوا تقعدوا فيهم بتحسوا خلص انتوا على الرصيف، عرفتون اي سيارات؟ يعني مثل البي ام، لامبو، يعني هول الاخبار ما بعرف غيرهم، بيكونوا واطيين جدا. يعني خلص لا اراديا اذا سيارته واطية يعني هو ازعر، نسوانجي، عينه بيضة، player. اما الشاب اللي سيارته عالية، يعني سيارته عالية مثل الجيب، رانج روفر، CRV، خلصوا معلوماتي عن السيارات، بيكون واعي، بيكون هيك انسان فهمان، عالي عالي بالمجتمع. هاي دراسة أنا عملتها، وهي الدراسة مش بس إنه عملتها ومقتنعة فيها يعني خلص علقت هون. وأي شاب بيجي بينكر دراستي بيكون عم دافع عن سيارته، مش عم بدافع عن نفسه. بس لوضح الموضوع.